اول حاجه حضرتك بتحط المسحوق بتاعنا، بنحطه من هنا المسحوق، بنحط مسحوق اوتوماتيك او بنحط المسحوق العادي زي ما نحب. هنا بنحط الدوني والزهره والاضافات بتاعه الشطف. هنا بنحط كلور. دي فلاتر بتتنضف بعد كل غسله كده بالشكل ده. تمام، بتتنضف تتغسل على الحوض، بعد كده بترجع مكانها تاني بالشكل ده. في فلتر هنا وفلتر هنا. الغسيل بتاعنا اخره عند الفلتر هنا، ما بنحطش غسيل اكتر من كده علشان ما فيش حاجه تيجي في حاله العصر، مثلا في حاجه هايشه مثلا ولا حاجه، او في لو حطينا بطانيه ولا حاجه عاليه مثلا، تمام بلاش منها، علشان ممكن في حاله العصر تدخل هنا ما بين الفريم وما بين الحله، تمام، البطانيه نفسها بتبوظ وفي نفس الوقت الفريم ده بيبوظ، وده ساعتها بيبقى سوء استخدام. يبقى احنا الغسيل بتاعنا اخره عند الفلتر، علشان لو الملابس اللي محطوطه او الحاجه اللي احنا حاطينها بقت هايشه في حاله العصر، بتاخد ركن في الحله علشان السرعه وبيحصل عمليه شفط. في الحاله دي مفيش حاجه تطلع لي فوق هنا وتعمل مشكله مع الجهاز. بالنسبه لتشغيل الجهاز احنا بندوس اول حاجه باور. بعد ما بدوس باور بيظهر لي اللوحه بتاعتي بالشكل ده. بيقول لي هنا في زرارين، بروجرام 1 بروجرام 2. بنختار نوع البرنامج اللي احنا عايزينه حسب خانة الملابس. بالنسبة للبرامج هنلاقي بعض البرامج هنا. الغسالة اولا هي فيها سخان، يعني غير السخان اللي بره في سخان اصلا. البرنامج العادي ده اللي هو الملابس العادية بجميع انواعها. بعد كده البرنامج اللي بعده لو لاحظنا هنا هنتلاقي هنا برنامج العادي هو مشغل لي غسيل بارد. لو احنا دوسنا هنا كده شغلنا مية باردة وسخنة من بره. طيب بالنسبة للبرنامج التاني اللي هو ستينكر او اللي هو العناية بالبقع، ده بيشغل لي سخان الغسالة نفسه. تمام، يبقى السخان بتاع الغسالة بيشتغل في بعض البرامج اللي هم تاني برنامج وتالت برنامج ورابع برنامج، وده بيشتغل لوحده. نقدر نفصله لو احنا جينا على الزرار بتاع البرد هنا دوسنا عليه فصلناه، يبقى كده هنشغل خط المية السخن اللي جاي من بره. طيب السخان الكهرباء لو احنا مركبين سخان كهرباء بلاش نستخدم مية سخنة فقط من بره. تمام، لو سخان غاز مفيش مشكلة. بعد كده برنامج الارج كير، العنايه ضد الحساسيه. لو عندي حاله صحيه بحط الملابس بتاعتهم لوحدها، بيحصل عمليه تعقيم بالبخار. تمام، البخار ده جوه الغساله اصلا وظيفته بيعمل حاجتين. اول حاجه بيخترق الانسجه ويفتت سخات. تاني حاجه بيقتل اكتر بكتيريا، يعني بيطلع لي الملابس صحيه. سمارت ترينس ده بيطلع لي الملابس بدون ريحه مسحوق وفي نفس الوقت بيعقمها بدرجه الحراره. برنامج 21 دقيقة ده برنامج كويك سريع. لو حاجة عندنا فيها بيرفين بس أو حاجة ما يعني مثلا لبسنا حاجة في البيت مثلا وعايزين نغسلها غسلة سريعة، ما فيش نسبة اتساخ ولا نسبة أتربة. مناشف زي الفوط والبشاكير. بعد كده غسيل مبدئي غسيل عادي. البرنامج ده هو البرنامج ده، بس هو بيعمل حاجة، هو بيعمل غسلة مبدئية لمدة 10 دقايق. بعد كده الغسالة بتطرد المية اللي فيها نسبة اتساخ وترجع تاخد مية تغسل بيها تاني. الكلام ده لو أنا عندي ملابس فيها نسبة أتربة أو اتساخ عالي ومحتاجين نتخلص من المية أو نعمل حاجة بالبلدي كده اسمها فمين أو غسلتين. في الحالة دي هنحتاج نعمل حاجة بإيدينا يدوي. هنحط شوية مسحوق الأول او هنحطهم من فوق عادي، من على الحله عادي من فوق الغسيل مفيش مشكله. بتغسل ال10 دقايق، بعد كده الغساله بتطرد الميه، هنرجع وهي بتاخد ميه تاني نحط بقى كميه المسحوق المطلوبه او اللي هي نص كوبايه او كوبايه الا ربع ايا كان. تمام، بعد كده بيوفيد لحاف لو احنا عندنا اي نوع لحاف او كبرته. بعد كده الملابس، غسيل الملابس الناعمه زي الحراير والشوفونات. سبورتس وير ملابس رياضيه. تيوب كلين ده احنا البرنامج ده مخصص لغسيل الغسالة نفسها او صيانة الغسالة. بمعنى ايه؟ ان احنا كل 15 يوم في المدن الساحلية، كل 15 يوم لو في القاهرة مثلا او المناطق اللي ما فيهاش المية مالحة قوي بس فيها رواسب كل شهر. هنا احنا هنستخدم كل 15 يوم هنيجي على البرنامج اللي هو تيوب كلين وندوس تشغيل. هنستنى على الغسالة بعد دخول المية. بعد دخول المية هندوس بوز. اول ما الميه تعلى فوق المروحه، هنا الميه هتعلى، اروح مفضي ازازه خل ونص كوبايه ملح ليمون. ده بيحافظ لي على نظافه الغساله نفسها من جوه.
تحميل الدورات ده برنامج برضو يعتبر سريع، بس برنامج يعني دوران الحلة بيبقى فيه كويس ومش وحش. يعني هو برنامج برضو الملابس اللي هي فيها بيرفين او اتساخات، بعض الاتساخات الخفيفة، يعني مش حاجة مثلا متسخة زيادة عن اللازم. بالنسبة لكل برنامج من دول ليه اوبشن انا اقدر اتحكم فيه، نقدر نتحكم فيه. مثلا انا دلوقتي اخترت برنامج اللي هو النورمال، عايز اعرف البرنامج ده هيشتغل وقت قد ايه. دي انسب طريقة للتشغيل بقى. ببدأ ان انا ادوس على زرار الوش اللي هو الغسيل، بشوف هو دلوقتي بيقول لي قد ايه غسيل. 19 دقيقة هي مناسبة للملابس اللي انا حاططها ان هي تنضف، اه او لا. انا بحدد، انا لو انا عايز اعدل فيه اقدر ان انا اعدل من 3 دقائق لحد 25 دقيقة حسب اتساخ الملابس. انا شايف ان هي من 19 ل 25 مناسب جدا ومثالي جدا بالنسبة للاتربة والجو، الاتساخات اللي بتبقى في مصر. تمام، لان الجو بيبقى دايما عندنا في مصر في نسبة اتربة عالية، فممكن يبقى الملابس بتاعتي فيها نسبة اتساخ عالية. لو انا خليته فصل كده يبقى الغسالة هتشطف وتعصر بس مش هتغسل. يبقى احنا كده المعتاد بتاعنا من 19 لحد 25. بالنسبة للشطف هو فيه، بالنسبة للشطف من شطفة لخمس شطفات، من شطفة لخمس شطفات. الصحي 2، ده الصحي. انا عندي عدد شطفات اكتر، انا ممكن استغلها مفيش مشكلة، بس كل شطفة بتزود لي ما يقرب من 18 دقيقة. يبقى احنا الصحي بتاعنا 2، نقدر استخدم 1 2 3 براحتي، بس الصحي بتاعنا او اللي احنا محتاجين نستخدمه هو الاتنين. بالنسبة للسبين 4 مستويات، اللي هو التجفيف او اللي هو العصر. اول حاجة اللو او المنخفض اقل خامة، يعني الخامات الخفيفة جدا اللي هي الليكرا بقى او الحراير او الشوفونات بستخدمها على منخفض. لو طلعنا على المتوسط، المتوسط ده لو احنا عندنا ملابس اقطان وجنسات وحاجات داخله يعتبر شبه الشتوي، فهو تبقى مثلا على العالي. بطانيه او كبرته او حاجه تقيله قوي تتحمل بنطلع على عالي جدا. في حاجه كمان فوق اللي هي مكتوب عليها اير دراي. اير دراي ديت لو انا عندي بعض الخامات او انا جيت غسلت وعندي جيت انشر لقيت الجو تراب او جو ممطر فمش هينفع انشر، فببدأ ان انا ادوس على زرار باور وبروح دايس على زرار السبين ده لمدة 3 ثواني هيظهر اير دراي من ساعة لحد ساعتين. من ساعة لحد ساعتين ديت هو وقت هيحصل فيه عملية تجفيف، بس بالظبط القطع 3 أو 4 قطع مش أكتر من كده. ما ينفعش أحط غسيل كامل، هو الحاجة اللي أنا مستعجل عليها بس أحطها جوه الغسالة. بحطها حوالين الحله، ما ينفعش احطها غير ما تكون حوالين الحله، ما ينفعش احط حاجه على جنب بس واسيبها، لا بحطها حوالين الحله. بعد كده بقفل الباب بتاعي وبشغل زي ما احنا شفنا كده، وبعد كده بدوس تشغيل. الغساله دلوقتي بتعمل عمليه شفط للانسجه وتبادل هواء جوه، فكاني ناشرهم بالظبط على المنشر، فبيطلعوا لي تقريبا على المكوى. تاني احنا دوسنا باور، اخدنا البرنامج، ظبطنا وقت الغسيل، ظبطنا الشطف بتاعي، ظبطنا العصر. بعد كده مستوى المياه، مستوى المياه ده بلاش نيجي جنبه اصلا، مش محتاجين نيجي جنبه. طب هو الزرار موجود ليه؟ موجود اصلا علشان لو انا حاطط قطعتين 3 بس ومحتاج اخلي مستوى المياه يكون 1 أو 2، غير كده ما ينفعش اعلى فوق ال7. فعلشان كده الغسالة دايما هتلاقي مستوى المياه بتاعها حوالي 7، فما ينفعش ان انا اخليه اعلى من كده. احنا ظبطنا الغسيل وكل حاجة. في عندنا اوبشن كمان هنا اقدر ان انا اتحكم فيه، درجة حرارة المية. درجة حرارة المية احنا اتفقنا عليها ان هي لو احنا عايزينها بندوس على درجة الحرارة المية السخنة او الهوت، بيبقى كده البارد والسخن شغالين مع بعضهم، فيفتح لي خط المية السخن وخط المية البارد مع بعض، فبيدخل لي مية دافية. طب لو انا عندي سخان غاز بس، اقدر ان انا افصل الميه البارده وناخد ميه سخنه مباشر من السخان الغاز، عشان اقصى درجه حراره فيه بتبقى ما يقرب من 60، فمش عامل لي مشكله في الفريم او في البلاستيك اللي جوه للغساله. طب لو السخان الكهرباء ممنوع نستخدم السخن بس، علشان خاطر ممكن يبوظ، او درجه الحراره اللي هي بتبقى ممكن تتعدى ال 90 وال 95 وال 100. طبعا السخانات الكهرباء فيها مشاكل كبيره من دي، فممكن يبوظ لي الغسالة او الفريم نفسه بتاع الغسالة. بعد كده في زرار الريموت كنترول، ده الخاصية دي لسه ما اتفعلتش في مصر عموما، فاللي هو التشغيل عن بعد والكلام ده كله مش لسه ما اشتغلش في مصر. والواي فاي دي عبارة عن موبايل، الموبايل ده المفروض بنشتريه لو عندنا أجهزة ال جي، أجهزة كتير مثلا من ال جي، فبنجيب موبايل وابلكيشن بينزل، ولو انا عايز اكلم الشركة ويتواصل مع الشركة عشان يحدد لي عطل، وده
تقريبا مش موجود، يعني ملوش لازمه بالنسبه لي دلوقتي. تايم ديلي، تأجيل التشغيل. لو انا عندي وقت مثلا بشغل الجهاز، بحب اشغل الجهاز وانزل اروح مشوار او اروح الشغل وارجع اخر اليوم، فبالتالي الغسيل جوه بعد ما الغساله تخلصه وانا بره طبعا ما شلتش الغسيل فريحته هتكمكم. فبدل ما يحصل ده انا ممكن اروح جاي قايل للغساله مثلا انا هرجع هنا البيت مثلا بعد 8 ساعات وادوس تشغيل. الغساله بتاخد وقت البرنامج تترجمه في وسط ال8 ساعات، بمعنى ان البرنامج لو ساعتين هتلاقي الغسالة وقفت 6 ساعات وتشتغل آخر ساعتين، يبقى هتشتغل قبل ما أوصل أنا بساعتين. بالنسبة للبخار أو الستيم، أنا طبعا في بعض البرامج أنا استخدمت البرنامج ومحتاج أستخدم الستيم يبقى أنا لازم يكون عندي خط ميه سخن خارجي لو أنا هستخدمه بإيديا، ده إلا إذا أنا آخد البرنامج اللي هو الارج كده اللي هو بيشتغل عليه ستيم. بدوس على الزرار كده وهو بيشغل الميه السخنه اوتوماتيك، لو انا دوست على الزرار بيشغل الميه السخنه كده تمام، فبياخد الميه السخنه بياخد نسبه ميه سخنه يحولها لبخار تمام، وده بيساعدني في التنظيف وبيساعد في التعقيم. بعد كده في برنامج تاني اللي هو تيربوش. تيربوش ده انا عندي طريقتين للتشغيل فيه، انا ممكن اشغله مع البرنامج زي كده كده هيشتغل تيربوش، يعني اندفاع الحل هيبقى قوي جدا جدا جدا، فما ينفعش احط خامات خفيفه، دي لازم نركز فيها، ما ينفعش احط خامات خفيفه، الخامات الخفيفه من قوه الاحتكاك ممكن بعد غسله 2 3 10 نتلاقي الملابس بدات تفتل او تنسر او تبوظ. لكن انا لو عندي خامات تقيله قوي فيها نسبه سخ عالي اقدر ان انا ادوس على الزرار ده مع ظبط البرنامج اللي احنا عايزينه ايا كان هو البرنامج، هيعمل لي ايه؟ هيزود لي احتكاك الملابس وينظف معايا بقوه. طيب الطريقه التانيه انا اقدر ان انا اعمل منه حاجه كمان، بضيف عملية نقع، لو دوست 3 4 ثواني كده كده ضاف لي عملية نقع السك اللي ظهرت دي تمام، بدوس بالظبط 3 4 ثواني هتلاقي السك ظهرت، واقدر ان انا اشغل بقى اظبط وقت البرنامج اللي انا عايزه مفيش مشكله، او اسيبه على البرنامج عادي مفيش مشكله. السك ده عمليه نقع بضيف منها 30 45 او ساعه او ساعتين او 3 ساعات لاقصى حاجه، يبقى معايا 3 ساعات او من اول وقت ظهر لحد ال3 ساعات ده نقع قبل الغسيل. ده الكلام ده لو عندي ملابس محتاج ان انا انقعها قبل الغسيل، الغسالة هتاخد المية تنقع بيها بعد كده تخش في مرحلة الغسيل والوقت بتاعنا اللي احنا محددينه. تاني سريعا كده تشغيل الجهاز، باور، بختار نوع البرنامج اللي انا عايزه، عايزين نظبط الاوبشن بتاعي او اعرف الغسالة هتشتغل قد ايه، ببدأ ان انا ادوس على نظام زرار الغسيل اللي هو الووش، بحدد منه الوقت اللي احنا عايزينه حسب اتساخ الملابس، عجبني الوقت اللي ظهر اوكي مفيش مشكله، الشطفتين دول هو ده الصحي، لو انا عايز اعدل فيه او ازود او اقلل مفيش مانع. بعد كده بالنسبه لمستوى التجفيف من 4 مستويات حسب الخامه، انا بطلع من تحت لفوق، الخامه الخفيفه، بعد كده الخامه المتوسطه، بعد كده العاليه، بعد كده العالي جدا لو عندي مثلا بطانيه وصلت لبطانيه. عايز اي حاجه في الاوبشن ده اللي احنا شرحناه محتاج ان انا اعدل فيها اوكي، مش محتاج بدوس ستارت تشغيل كده الغساله اشتغلت.